قال ابن ابي الدنيا حدثني رجل من قريش ذكر انه من ولد طلحه بن عبيد الله رضي الله عنه قال كان توبه بن الصمه بالرقه وكان محاسبا لنفسه فحسب يوما فاذا هو ابن ستين سنه فحسب ايامها ايام الستين فإذا هي أحد وعشرون ألف يوم وخمسمائة يوم، فصرخ وقال: يا ويلتى ألقى ربي بأحد وعشرين ألف ذنب، كيف وفي كل يوم آلاف من الذنوب؟ ثم خر مغشيا عليه، فإذا هو ميت، فسمعوا قائلا يقول: يا لك رقده الى الفردوس الاعلى في خطوه واحده